بالنسبة للتتويج معناتها بالنسبة لي جاء في وقته، على خاطر الترجي كان محتاج التتويج هذايا وجرى في جرة التتويج هذايا عنده مده، معناتها من 2010 والترجي يجري على التتويج هذا. جاء في وقته، جاء في وقت باهي برشا باش يرجع على الاقل برشا ثقة للناس الكل، للملاعبيه، للاداره، للجمهور. معناتها هذايا c'est très important. معناتها الترجي ما نجم يعيش كان بالالقاب. معناتها انا بالنسبة لي انا الترجي بطا برشا باش يهز ال titre هذايا، معناتها بطا برشا، معناتها بالامكانيات اللي فما، باسم الجمعية وكبرها ودرا شنو. انا بالنسبة لي الترجي لازم تلعب كل عام كاس عالم للاندية، كل عام، معناتها ما فيهاش به. ما صارتش، جاء التتويج، فرحنا. تو الترجي في احسن حالاته، معناتها الناس ما اكثرش من هكا تلقى بطولة افريقية مع بلاصة الأولى، معناتها مركز الأول في بطولة تونس. هذا زاد حاجة مهمة برشا، معناتها تنقل ترجي الإمارات وهو محتل المرتبة الأولى البطولة التونسية. معناتها هذا معناتها بعد ماراثون تاع ماتشوات، ترجي يلعب كل جمعة يلعب 3 ماتشوات، donc c'est pas facile de gérer معناتها حكاية كيف هكا. الحمد لله تعديت بخير. حظوظ الترجي في كاس العالم، معناتها في اول مقابله الترجي ما عندوش حل، لازم يربح المقابلة هذه نتاع الفريق العين، مع كل احتراماتنا معناتها ماهوش خير من الترجي، الترجي خير واقوى. وكما قلت لك توا الترجي حتى moralement الملاعبيه كل لاباس عليهم، اجواء طيبه، ما فماش علاش باش يضيعوا انتصار كيف هذايا. فرصة باش يمشيوا le maximum. احنا توا جمهور الترجي ولا ماناش باش نطلبوا لقب معناتها حاجة كيف هكا، اما تمشي le maximum، تمشي le maximum قد ما تقدر، وهذايا ما يجي الا ساعة بافتتاح المقابلة الاولى لازم تربح. donc انا بالنسبة لي الترجي قادر باش يربح المقابلة هذه، بقى يلزم ياخذ احتياطاته. راهو الكره الخليجية تطورت وعندهم معناتها اجانب قويين لاعبيه، مش معناتها شفنا الماتش اللي لعبته الاخر العين 3-3 quand même قبلت 3، ما كانت 3، ما كانت 3. donc لازمك، وانا بالنسبة لي انا كل ماتش وسيناريو نتاعو، ما نمشي ما نحسبش ماتش هذا اللي فات، لا لا لا، هذا ماتش اخر عنده حقيقة اخرى، فما des scénarios باش يصيروا الله اعلم كيف يصيروا. ما ينجم يكون الترجي يكون متحضر للمقابله هذيا ويلزم يفوز بالمقابلة هذه. وكلمه المعين. والله يا ربي معاها، نقول لك الى حد الان الحمد لله. معناتها معين خاطر معين مش جديد على الترجي، عنده مده وهو يخدم كمساعد معناتها في الترجي. وقت اللي جات الفرصة والادارة معناتها جات في وقت اللي ما تنجمش تغير مدرب quand même وهي تلعب باش تلعب دور نهائي المصري. donc félicitations للادارة و félicitations للمعين، وان شاء الله ربي يوفقه. معناتها معين يستحق كل خير.